إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدس؟ السالك بالعيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي
أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني. كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام لا تسمعوا أصواتهم، في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه، من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي. حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في
كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي. ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي. وإياك انتظرت النار كله. اذكر يا رب رأفتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني. أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق. يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يارث الآن. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه. ولهم يعلن عهده، عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا.
وخلاصي ممن أخاف. الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمتي. في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا، لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك،
لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك، وفي جميع الأمم خلاصك. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصا.
فليتعظموا الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها، باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقرة ساكنة في بيت أم أولاد فرحة. اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدي، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى، ولهجت في كل أعمالك، وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فانيات روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجبة، فلا أسمع في الغدوات رحمتك، فإنه عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي، انقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك، علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي، روحك القدوس
فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب تحيني بحقك، تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها، هو على البحار أسس وعلى الأنهار هيا، من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه، الطاهر اليدين النقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه، هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخل ملك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، فيدخل مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المجد. هللويا. احكمني يا رب فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت، فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نقي قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموسا، لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار
ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمذبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، واسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان، وسربون مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر. الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبد. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي، واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه
وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء، وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع أن يتوب منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين، وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم،
واجور الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر، ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه، ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي، لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يصر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يصر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. آمين.
احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. كلام صالح. إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلل سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة. طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين. وله تسجد بنات صورة بالهدايا
ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالذهب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عزارة في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر دهور كلها هللويا. إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته مجاري الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك أبدى صوته فتزلزلت الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار سابروا واعلموا إني أنا هو الله ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا إله يعقوب صفقوا بأيديكم هللوا لله بصوت الابتهاج لأن الرب عال ومرهوب ملك كبير على كافة الأرض أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه
صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا لأن الرب هو ملك الأرض كلها رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم الله جلس على كرسي المقدس رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي فان الغرباء قد قاموا علي والاقوياء طلبوا نفسي لم يجعل الله أمامهم هو ذا الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستصلهم فأسبحوا لك طائعاً وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يضطهدونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأشبال إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي
أسبح وأرتل في تمجيدي، استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي، في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبذلك